يقدم الاستقالة تاعو باحترافيه، لانه الانسان ما يقدرش يقدمها فمو. لابد ان دوك كما قلت لك ان المنتخب دوك يلزم له réunion، وكل انسان يتحط في مكانه. وهذا المنتخب يحبوا ولا يكرهوا، هذا المنتخب راهو كبير علينا اكل. الانسان اللي يخدم فيه قد ما يخدم يقول لك قليل. نعم، ربما الزميل ياسين قالم متواجد بالمطار يأكد معلومة أنه فيه نسيان، تم نسيان لاعبين، بالخيثر ورامي بن سبعين. الآن رشيد، ربما الأمور أصبحت لما تقوليش يعني الآن ربما كان بعيد أو الآن ربما هذا مؤسف جدا، لاعبين اثنين يتم نسيانهم في المطار. إيه، هذه نقطة تحتسب على المسؤولين، لأنه احنا واش قلت لك، المسؤول باش تحاسبه لما تشوف نقاط كيما هذو تعرف باللي اهمال كلي يعني للمجموعه، لانه بعد الاقصاء الاخ بلال، ما تعرفش كل واحد هو او out او خارج، ماشي نقولوا احنا. نعم، يكون خارج الاطار، نعم. شوف الاخ بلال، اي انسان يعني احنا نتحط روحنا في بلاصة المدرب، في بلاصة اللاعبين، عندنا ضغوطات من عند الانصار، رغم انه يعني المناصرين تاع المنتخب الجزائري ماهمش المناصرين تاع المنتخب الارجنتيني ولا المنتخب الاسباني. احنا المنتخب الجزائري تاعنا ديما يعني يحبوا المنتخب تاعهم رغم الاقصاء، اكش جاو لاقاهم وجابوا لهم الورد، هذا يعني حفزنا وين عندنا احنا ك soit des consultants، les anciens joueurs، ديما نمدحوا الانصار تاعنا. نعم، عندي سؤال رشيد، ربما راح ننقل لك سؤال في الجماهير الجزائرية ربما اللي تابعناها أيضا في مواقع التواصل الاجتماعي، طرحت سؤال مهم جدا، يقولوا بأنه الاتحادية مع.